السلام عليكم الاخوه. معكم مستر جينجل من جديد. فاليوم غنشوفوا ان شاء الله واحد التيب دو فيزا اللي كيسولوني عليه بزاف الناس، اللي هو توريزم ولكن بوغ ان سالاري. يعني اليوم غنشوفوا غير الناس اللي خدامين في القطاع الخاص شنو هما الوثائق اللي غادي يخصوهم باش يقدروا يطلبوا الفيزا. الوغ غنبداو بالفورمولير اللي هو ريدوموند ديال الفيزا. دونك طلب ديال الفيزا، واللي بغى يعرف كيفاش يعمر الطلب ديال الفيزا راه تقدروا تجيو لاشين ديالي في يوتيوب، وانا غادي تلقاو كيفية ملء استمارة طلب الفيزا بطريقة احترافية وتقدروا تتبعوه. دونك جوج ديال التصاور يكونوا جداد، ما يكونوش فايتين 3 شهور، ونو غوتوشي يكونوا اللور ديالهم الخلفية ديال الصور تكون بيضاء. باسبور، يعني الباسبور يكون مازال فاليد، يعني حتى من بعد ما ترجع من اوروبا خاص تبقى على الاقل واحد 3 شهور فيه. يكونوا على الاقل جوج ديال الصفحات فيه خاويين، فين تقدر تطبع الفيزا وفين تقدر تطبع دوك لي ستامبس لي طومبون ديال الدخله والخرجه من في الحدود. اسيرونس دو فواياج، يعني هاد لاسيرونس تقدروا ديروها في اي اجونس داسيرونس ولا لا بنك ديالكم. بروف ديبرجمون اللي هو يا اما كدير ريزيرفاسيون دوتيل او لا الا كانت عندك شي ايبرجمون شي حد من العائله صيفط لك ليبرجمون في البروف ديبرجمون. دونك بالنسبه للناس السالاريي غادي خصكم لاتيستاسيون دو طرافاي اي سالير. يعني لاتيستاسيون دو طرافاي ديالكم باش تكون فاليد خاص يكون فيها لا دات دومبوش منين نتا بديتو وشحال كتقادو في الشهريه. في لاتيستاسيون دو طرافاي ديالكم هادشي مهم، دونك ضروري خاص السالير يكون مذكور، او لا تديروا اتيستاسيون دو طرافاي بوحدها اي اتيستاسيون دو سالير بوحدها حتى هي. عندك لاتيستاسيون ديال ديكلاراسيون سالير اللي هي لا سي ان اس اس، لا ريكابيتولاتيف ديال لا سي ان اس اس، تقدر تطلبها من اي مقر ديال لا سي ان اس اس قريب ليك. دونك 3 شهور الاخرانيه ديال الخلاص ديالك، لي 3 ديرنيي بولتين دو بي، زائد 3 شهور الاخرانيه ديال الغولفي دو كونت بونكير ديالك، يعني الحساب البنكي ديالك 3 شهور حتى هي الاخرانيه. وإلا عندك شي كونت اخر، يعني شي كونت كتخبي فيه الفلوس ولا شي حاجه، حتى هو جبد 3 شهور الاخرانيه وزيدها في الملف. دوكيمون ديتا سيفيل هي على حساب الحاله العائليه ديالك، كنتي متزوج فلاكت دو مارياج مترجم او لا فوتوكوبي ديال الحاله المدنيه. كنتي عازب اكت دو نيسونس ولا فوتوكوبي ديال لا كارت ناسيونال ديالك. دونك على حسب الحاله تقدر تزيد الدوكيمون الا كانت شي حاله اخرى من غير هادو اللي هضرت عليهم. جوستيف دو موين دو ترونسبور انفيزاجي، يعني سوا بيي ديال الطياره ريزيرفاسيون، يكفي غير ريزيرفاسيون ماشي بالضبط كاع البيي ديال الطياره الي روتور. دونك فهو مزيان تزيدوه في الدوسي ديالكم، واخا كاينين شي دول ما كيفرضوش. المثال بسيط فرنسا، كاين بعض لي كونسولا في المغرب ما كيطلبوش، ماشي ضروري، ولكن هو مزيان ديروه باش تفاداو الموتيف رقم 9. زائد انا درت لكم 3 النقاط، اي وثيقه تقدروا تزيدوها في الدوسي ديالكم اللي كتشوفوها انها تقدر تفيدكم، سواء في لي مثلا جوستيف دو بيان، عندك شي دار بسميتك اولا عندك شي بنك شي كونت مشترك بينك وبين الزوجه ديالك باغ اكزومبل، عندك شي ملكيه، عندك شي اي حاجه تتبان لك تقدر تزيد تقوي الدوسي ديالك فالملف ديالك، فمن الاحسن تزيدها غير تكون بالفرنسيه ودعم بها. كان عندك شي اخ ولا اخت في فرنسا مثلا، كتزيد شي فوتوكوبي الباسبور ديالها ولا شي حاجه، ولا ديال المدرسه ديالها فين كتقرا، كون كتبين لهم بانني غادي باش نمشي نشوف اختي ولا شي حاجه. دونك هذا في الحاله ديال السالاريين. دونك غادي نحاول ندير فيديوهات قلال صغار انه نشوفوا كل نهار نشوفوا حاله من الحالات ديال طلب الفيزا. الوغ شكرا بزاف على المشاهده ديالكم،